أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. فيه شفاء للناس. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. إنما يأكلون في بطونهم إلا النار. إنما يأكلون في بطونهم إلا النار وسيصلون سعيرا. إنما يأكلون في بطونهم إلا النار وسيصلون سعيرا. إنما يأكلون في بطونهم إلا النار. في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
يسهر به ما في بطونهم والجلود يسهر به يسهر به ما في بطونهم والجلود يسهر به ما في بطونهم والجلود يخرج من بطونها شراب مختلف فيه شفاء للناس بسم الله تفجر تفجيرا بسم الله تفجر تفجيرا تفجيرا بسم الله بعزة الله بسم الله الرحمن الرحيم تقطع من أمر الله بأمر الله تقطع بعزة الله تقطع بقوة الله تفجر تفجيرا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يسهر به ما في بطونهم والجلود يسهر به ما في بطونهم والجلود تفجر تفجيرا بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يسهر به ما في بطونهم والجلود يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس تقطع بأمر الله تقطع بعزة الله تقطع بقوة الله
تقطع بقوة الله تقطع بقوة الله تقطع بقوة الله ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير أم أبرم أمرا فإنا مبرمون أم أبرم أمرا فإنا مبرمون أم أبرم أمرا فإنا مبرمون إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم بسم الله الرحمن الرحيم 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 يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس فيه شفاء للناس فيه شفاء للناس فيه شفاء للناس تقطع بأمر الله تقطع بأمر الله تقطع بعزة الله تقطع بقوة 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 الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بالسحر فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطل إن الله سيبطل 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 إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله
الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله سيبطل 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس